السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وصحتكم مزيانه، اموركم هانيه ان شاء الله. مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو الجديد، نتمنى ان شاء الله تستافدوا منه. اليوم غادي نهضر لكم على واحد الواقي لحماية من اشعه الشمس، نتمنى ان شاء الله تستافدوا منه. وقبل ما غادي نهضر لكم عليه، الناس اللي اول مرة كيشوفوا الفيديو ديالي ديروا لي abonner و j'aime وتفعيل الجرس باش يبقى يوصلكم كل جديد، وما تنساونيش بالتعليقات ديالكم الزوينة اللي كتحفزني انني نبقى كل مرة كنحط لكم الجديد. اليوم جبت لكم واحد الواقي لحماية من اشعه الشمس، نتمنى ان شاء الله تستافدوا. قبل ما غادي نهضر عليه البنات، راه اي حاجة كنشاركها معاكم حتى كنكون انا مجرباها ولا ال clients ديالي مجربينها وكيستعملوه وكنشوف النتيجة، عاد كنجي نشارك معكم اي produit، اي حاجة كنشاركها معكم حتى كنكون مجرباها. اليوم غادي نهضر لكم على هذا الواقي من لحماية من اشعه الشمس ديال Eucerin Pigment Control، صراحة اللي زوين بزاف، invisible. البنات اللي كيبغيو شي حاجة invisible، صالح جميع انواع البشرة، كما بغات تكون النوع ديال البشرة ديالك، جافة، دهنيه، مختلطة. كاين اللي ما كيعرفش النوع ديال البشرة ديالو كيحير انه شنو يدي. جبت لكم هاد Pigment Control، راه صالح جميع انواع البشرة، وفيه حاجة اللي زوينة بزاف واللي عجباتني وقلت نشاركها معكم، انه anti-taches، كيحيد les taches، كيحيد لك التصبغات من البشرة ديالك. راه ملي كداوميه كتبقاي تستعمليها راه البشرة ديالك كتولي نقية وزوينه وصافيه. كيحيد لك les taches، التصبغات، الكلف اذا كان عندك. بصح البنات راه ماشي من اول استعمال، ولا خصكم تداوموا على الحاجة باش تبان لكم النتيجة. صراحة اللي زوين بزاف هاد Pigment Control، شاركته مع الناس وعجبهم وشكروه ليا وعاودوا وعاودوا، قلت علاش لا ما نشاركوش مع المتتبعين ديالي. ما فيها حتى شي حاجة انني اي حاجة البنات كنلقى عليها طلب وكنلقى عليها النتيجة كنشوفها بعيني كنجي نشاركها معكم. ومنين تستعملوها البنات من الاحسن انكم تعاونوا البشرة ديالكم، تستعملوا شي gel nettoyant اللي يستافد اللي يليق البشرة ديالكم، تقدروا ترطبوا البشرة ديالكم بالليل وتستعملوا هذا بالنهار، وخا ما تخرجيش، واخا غير في الدار راه كاينه الحرارة ديال، بالنسبة للناس اللي جالسين في الدار كيتعرضوا للحرارة ديال الفران ديال الطياب في الكوزينة. كاين البشرة ديالها واخا تكون غير في الدار جالسة ما كتعرضش للحرارة على برا، البشرة ديالها كتكحال. هذا راه صالح ليك، ديريه وما عندك مناش تخافي، زوين بزاف و invisible. واللي عجبني فيه انه صالح جميع انواع البشرة، كما بغات تكون البشرة ديالك، جافة، دهنيه، مختلطة. خصوصا اللي عندها البشرة دهنية راه زوين بزاف، خفيف على البشرة وزوين، انا كنصحكم به صراحة زوين. والبنات اللي مستعملينه وعندهم شي فكرة عليه خليوا لي التعاليق ديالكم، شاركوا معايا التجربة ديالكم كيف كانت مع هاد Pigment Control. الناس اللي كيشوفوا اول مرة القناة ديالي ما تنساونيش ب j'aime، commentaire يكون زوين، تفعيل الجرس باش يبقى يوصلكم كل جديد. نتمنى ان شاء الله بهذا الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم وتكونوا استفدتوا معايا. يلا البنات بسلامه عليكم، حتى شي فيديو اخر ان شاء الله.